القرآن العظيم قصة تختلف عن كل القصص ذكرها الله تعالى في كتابه ورواها نبينا عليه السلام وفصلها لنا لشدة عظمتها، وهي من أجمل ما سننشره على الإطلاق. هذه القصة هي قصة أصحاب الأخدود. لابد أنكم سمعتم عن اسم القصة وعن بعض الأشياء عنها. في هذا المقطع سنروي لكم هذه القصة العظيمة المؤثرة بتفاصيلها المذهلة كما لم تسمعوها من قبل، مع الأدلة من القرآن والسنة الشريفة، فتابعوا معنا. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك بالقناة تشجيعا لنا والضغط على زر الجرس. كان هنالك ملك ظالم ادعى الربوبية وأجبر الناس على عبادته، ويقال أنه كان في اليمن، وكان عنده ساحر ماكر يستند عليه في كثير من الأمور، ويستغل سحره في خدمة ذلك الملك. وفي أحد الأيام وعندما شاخ الساحر وشعر باقتراب أجله ذهب إلى الملك فقال له: إني قد كبرت وأصبح جسدي ضعيفا، وإني أخاف أن أموت فجأة، فابعث إلي غلاما فطنا ذكيا أعلمه السحر كي يخدمك بعد موتي. فأمر الملك أحد وزرائه المخلصين أن يبحث له عن غلام ذكي نبيه ويحضره للساحر. فذهب ذلك الوزير إلى المدينة وسأل عن أذكى غلام في المدينة، حتى وصل إلى صبي عرف بفطنته وسرعة بديهته، فأخبر أهله أن الملك يريده، ثم أخذه للساحر. فأصبح ذلك الصبي يذهب إلى بيت الساحر كل يوم ليعلمه من سحره. وفي أحد الأيام وبينما كان الغلام ذاهبا من بيته إلى الساحر رأى راهبا في الطريق، وكان هذا الراهب صالحا مؤمنا بالله موحدا له، وكان يتحدث إلى بعض الصبية عن الله والإيمان به. فسمع الغلام ما كان الراهب يقول فذهب إليه وجلس عنده يستمع لكلامه، فأعجبه ما كان يقول، فأصبح كل يوم يمر عليه قبل أن يذهب إلى الساحر فيستمع لكلامه، حتى بدأ يتأخر عن الساحر، وعندما يصل للساحر كان يضربه ويعاقبه على تأخيره. فشكى الغلام ذلك إلى الراهب فقال له: إذا خشيت الساحر فقل حبسني أهلي، وإذا خشيت أهلك فقل حبسني الساحر. واستمر الغلام على هذه الحالة. وفي أحد الأيام كان الصبي في طريقه للراهب، فرأى الناس مجتمعين وخائفين، وكان أمامهم حيوان مفترس يقف في الطريق ويزمجر، فلم يجرؤ أحد من الناس على الاقتراب منه. فقال الغلام في نفسه: اليوم أعلم الساحر أفضل أم الراهب أفضل؟ ثم أخذ حجرا فقال: اللهم إن كان أمر الراهب أحب إليك من أمر الساحر فاقتل هذه الدابة حتى يمضي الناس. ثم رمى الدابة بالحجر فقتلها، ومضى الناس في طريقهم. فأتى الراهب فأخبره بما حصل معه، فقال له الراهب: يا بني، أنت اليوم أفضل مني، قد رفع الله قدرك وبلغك منزلة عظيمة، فإن ابتليت فلا تدل أحدا علي. وأنعم الله على هذا الغلام فأكرمه بالقدرة على شفاء الناس، فكان يبرئ الأكمه والأبرص ويعيد نظر الأعمى وصوت الأبكم، ويداوي الناس من سائر الأمراض والعلل. وللصدفة فقد أصيب في ذلك الوقت وزير عند الملك بالعمى، فذهب بصره، فسمع بأن هنالك غلاما بالمدينة يستطيع أن يعيد له بصره، فأتاه بهدايا كثيرة، فقال: لقد جمعت كل هذه الهدايا والكنوز لك إن أنت شفيتني. فقال الغلام: إني لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله تعالى، فإن آمنت بالله تعالى دعوت الله فشفاك. فآمن الوزير بالله تعالى فشفاه الله تعالى، ورد إليه بصره بقدرته، ففرح فرحا لم يفرحه من قبل، وآمن بالله وأيقن بوجوده. ثم ذهب إلى قصر الملك فجلس بجانبه كما كان يجلس، فقال له الملك: من رد عليك بصرك؟ قال: ربي. قال: ولك رب غيري؟ قال: ربي وربك الله. فأخذه الملك فلم يزل يعذبه حتى دله على الغلام. فأحضر الملك الغلام ثم قال له: يا بني، قد بلغ من سحرك ما تبرئ الأكمه والأبرص وتفعل وتفعل. فقال:
إني لا أشفي أحدا، إنما يشفي الله تعالى. فأخذه فلم يزل يعذبه حتى دل على الراهب. وقد علم الراهب أن الغلام سوف يكون له شأن، وأن الملك سوف يسأله عن مصدر إيمانه ومن دله على الله، فطلب منه ألا يدل عليه أحدا. لكن الغلام لم يقوى على عذاب الملك فدله على الراهب. فجيء بالراهب فقال الملك له: ارجع عن دينك. فأبى ورفض. فنادى الملك لجلاده فأحضر منشاره، فوضع المنشار في مفرق رأسه وقال له: ارجع عن دينك. فرفض، فشقه حتى وقع شقاه. ثم جيء بوزير الملك فقيل له: ارجع عن دينك. فأبى ورفض، فوضع المنشار في مفرق رأسه فشقه حتى وقع شقاه. ثم جاء بالغلام فقال له: ارجع عن دينك. فأبى ذلك، فأمر مجموعة من جنوده أن يمسكوه، وقال لهم: اذهبوا به إلى جبل كذا وكذا، فاصعدوا به الجبل، فإذا بلغتم ذروته فخيروه، فإن رجع عن دينه أطلقوا سراحه، وإلا فألقوه من أعلى الجبل. فذهبوا به فصعدوا به الجبل. فقال الغلام: اللهم أكفني شرهم بما شئت. فاهتز بهم الجبل وزلزلت الأرض تحتهم فسقطوا، وبقي الغلام. وجاء يمشي وحيدا إلى الملك، فأمسكه الجنود وأخذوه للملك. فقال له الملك: ماذا حدث للجنود الذين أخذوك الجبل؟ فقال: كفانيهم الله تعالى. فأمر مجموعة من الجنود أن يأخذوه، وقال لهم: اذهبوا به فاحملوه في قرقور وتوسطوا به البحر، والقرقور هو القارب، فإن رجع عن دينه أعيدوه وأطلقوا سراحه، وإلا فاقذفوه. فذهبوا به. فقال الغلام: اللهم أكفني شرهم بما شئت. فانقلبت بهم السفينة فغرقوا جميعا إلا الغلام. وجاء يمشي إلى الملك، فقال له الملك: ماذا حدث للجنود؟ فقال: كفانيهم الله تعالى. ثم قال الغلام للملك: إنك لن تستطيع قتلي حتى تفعل ما آمرك به. قال: وما هو ذلك؟ قال الغلام: تجمع الناس كلهم في مكان واحد، وتصلبني على جدع، ثم خذ سهما من كنانتي، ثم ضع السهم في القوس، ثم قل: بسم الله رب الغلام، ثم ارمني، فإنك إذا فعلت ذلك قتلتني، وإلا فلن تستطيع قتلي. فجمع الملك الناس في مكان واحد وصلب الغلام أمامهم، ثم أخذ سهما من كنانته، ثم وضع السهم في القوس، ثم قال: بسم الله رب الغلام، ثم رماه، فأصاب السهم الغلام فوضع يده على السهم فمات. فقال الناس: آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام، آمنا برب الغلام. فأتى أتباع الملك إليه فقالوا له: أرأيت ما كنت تحذر؟ قد والله نزل بك حذرك، قد آمن الناس. فأمر الملك جنوده أن يحفروا أخدودا عظيما كبيرا، وأن يملؤوه بالحطب والفحم، ثم يضربوا فيه نارا عظيمة، وأمرهم أن يجمعوا الناس فجمعوهم. ثم قال لهم: من لم يرجع عن دينه فأقحموه. فأصبحوا يخيرون الناس بين الكفر وبين إحراقهم بالنار، فثبت معظم الناس على إيمانهم، فرموهم بتلك النار، حتى جاءت امرأة ومعها صبي رضيع تحمله، ومن خوفها على رضيعها تأخرت وتشبثت به حتى لا يحترق معها في النار. فأنطق الله تعالى الصبي فقال لها: يا أماه اصبري فإنك على الحق. فثبتت على الإيمان، فرماها الجنود هي وابنها في النار، ولكن عقاب الله شديد. قال تعالى في أمر الملك وجنوده: إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. قال بعض العلماء أنهم أحرقوا في الدنيا، وأنهم بعد أن أحرقوا المؤمنين خرجت النار من الأخدود عليهم فأحرقتهم كلهم، ولا يوجد دليل ثابت على ذلك، وقد يكون الله تعالى أجل لهم العذاب ليوم الحساب، وعذاب الحريق يكون في الآخرة أيضا، لكن حريق الآخرة ليس هنالك موت بعده ولا راحة.